بلاية تعذيب وقساوة. كم سؤال ومستعد أطلق صراحك، بس ضروري تكون إجاباتك صريحة. صايرين. أنت ياهو وليش ما تقبل نصيحة؟ أنا قلبك، أنا أول واحد تحبه ويتعبك. أنت حزنك كله مني، أنت تبكي وأنا أغني، وما أتوب. أنا يوميا أذكرك بالنسوك الخلصت عمرك تحبهم بلا مقابل، هم أول ناس خايب رخصوك. زين ليش تريد تعبي؟ أنت قلبي ولازم المفروض منك تكون أول واحد يدليني دربي. ضحكتني، أنت يمكن ناس ايش مسوي إلي، أنت جبت المال قيمة وعاش بيه. أنا عشي عندي دم ودمي صار أول ضحية. والله آسف والله مو قصدي الأذية، ما يبردني اعتذار. أنا يمك عندي ثار، ليلية تشتن محطة وكانت الحجة قطار. الله. عمر تحلم بالملاقة واحنا واقعنا انتظار، انت بايعني حطب الجفوف نار. زين يا قلبي أسألك، وين وديت الحنين؟ يا حنين يا معود يا حنين، قلبك الأبيض تشظه، هذا اللي حاكيك هسه أسود بلون السنين. يا محقق اصحى كافي، كشخة الناس بحلمنا وانا وانت مبهذلين. وقبل لا تنهي جلستك يا محقق، أنا هم عندي سؤال. جرحك اليا صوب حده؟ جرحي؟ نعم جرحك، جرحي مد الشوف غمجه، جرحي مد الشوف غمجه، وانا وحد بلا رفجه. يعين الله على المصايب هالوقت طقاته حجه. على العموم أنا أشكرك، واعتبر نفسك بريء، وابقى هيك ولا تجامل. عافية قلبي، ناسك تحب الجريء. الله الله.